السلام عليكم متابعينا الكرام. المنتخب الوطني المغربي غادي يواجه المنتخب البرازيلي في المباراة اللي غادي نشاهدوها، تكون قوية ان شاء الله، ممتعة، وعلاش لا الفوز للمنتخب الوطني المغربي. المنتخب الوطني المغربي المباراة الأولى فاز على المنتخب الإسباني بهدفين للا شيء، واليوم تتنتظر مباراة قوية ضد المنتخب البرازيلي اللي تنعرفوه منتخب قوي. المنتخب الوطني المغربي تيتصدر المجموعة، ونتمنى بأنه يحقق فوز باش يبقى في صدارة المجموعة. أما الإخوان، توقيت المباراة، القنوات الناقلة للمباراة. متابعينا الكرام، كان هذا هو التوقيت نتاع المباراة بتوقيت المغرب. المهم الإخوان، نتمناو الفوز للمنتخب الوطني المغربي باش يبقى في الصدارة. خليونا التوقعات ديالكم للمباراة في التعليقات الإخوان، وتحية لكم طيبة، ونتلاقاو فيديو آخر إن شاء الله.